السلام عليكم، c'est toujours معكم عمو جمال درويش العربي، سبتمبر 2024، وانا اعود اليكم بالجديد مع اخونا. السلام عليكم، ربي يبارك ربي يبارك ربي يبارك ربي يبارك. حبس هكاك، ما زيد والو، حبس كيما راهو. حبسنا شوية الغناء هذا. احمد، عندنا لقاء صحفي مع اخونا عدلان. ما تحشمش تبيع في الماء، تحشمش تبيع لنا في الماء، الماء تاع ربي تبيع لنا فيه انت، ما تحشمش. ها نخلط الماء تاعهم. ها نخلط الماء تاعهم. ماء périmé كيما مولاه، تبيع لنا في الماء. اللي عندي تاعك. إيه. الله يعلم به. دير كاك راح. ايما والله يا عدلان راح ندير لك حلقة كبيرة في اليوتيوب باسمك بعد عدلان. هذا هو، راه مضرك وجهه، هذا هو. ما يدري. ندير زبط الله ما يضرب وجهه. ايوا واش من وجه راح يقابل به؟ زقه كاملة تشكي، ماء périmé ما عرف منين يجيب ويبيع لنا. راسك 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 راسك، تبان بلي تا هو. يبيع لنا في الماء بالصوار. forme. ها. والله في la forme. 100 فرق راسه من كرشو. إيه. كلشي راسك في بعضها. هاك تشوف 80، الله يبارك، 80 كيلو عضلات pour rien هاك برك. شتا. يعني نهار كامل 5 لترات ب 10000، عيب عليك. ينحي يدك. احي يدك، بين وجهك، شش يقابل قابل على هكا قابل. حمدة حمدة، العشية راهو على 12 دقيقة راهو ينطقوا جديد وربي إن شاء الله. تفرجت.